تفضل ولدي، تفضل. مكتب العلاقات مع الفاشلين، كيفاش نجموا نعاونوك؟ نحب نخدم معلم. اي، عندك شهادة في حاجه؟ واي، عندي. شهادة في شنو؟ شهادة في البطالة. به، تخدم في بوتيك نتاع دبش؟ دي يا ولدي، اللي دخل البوتيك نقعد نجري في جرت وانا وقيس هذه وجا منا ووتاتك ومحلاها، وهو يحل وانا نتوي ونخدم 12 ساعة، ومن بعد يمد لي 500 دينار. اختاني خويا، ليه؟ معقول معقول. تخدم serveur في قهوه؟ ليه يا يدي، اختاني جوج، ما تسمع كان دقلة اكسبريس، دقلة كابوسان، دقلة مبسم، وجوج ما انا نقعد نعس على عبياد شكون قطع بيا وشكون ما قطعش، وكيس تكسر وامسح طاولة. اختاني. معقول معقول. تخدم في resto؟ ليه، عبيد تاكل وانا نتفرج فيها، ما نحبش. سبحان الله، زاد نمشي عامل جوين ونطيح بلاتو يسوى 30 دينار، ترسلي نخلص فيه من جيبي. معقول، يعطيك الصح. تخدم مرمى؟ تحب تقتلني معلم؟ شوف حاجة أخرى. معقول معقول، صحيح. تخدم في بلاصتي معلم؟ تيلي نهار كامل قاعد على كرسي نقلق وظهري يوجعني.